في مثل بيقول قال صار للخام مرة وصار يحلف عليها بالطلاق. ولك ولك بشار الأسد، ولك بشار الجحش، ولك يعني انت زلمة كويس تسوى الصرامي الحاضرة، يعني لأيمتى بدك تضل هيك عم تعفس بتبجبج لنا بجات هيك؟ قال ما تطالبوني بالمعتقلين، عم صرح على لسان وزير خارجيته، قال ما تقولوا بدنا المعتقلين. لك ليكونوا مفكرين انتو استعبدتوا البشر. انا مخي ما عم بستوعب هدول الناس شلون عم بيفكروا. ليكون انتو مفكرين حالكم استعبدتوا البشر عن جد؟ عن جد انت مجرم، وكل مين بيأيدك وبيدعمك وبيساندك ولو بحرف هو مجرم مثلك. وين الأحرار؟ وين المعارضة؟ وين الخلق؟ وين العالم؟ المعتقلين يا شباب، المعتقلين يا شباب، المعتقلين هدول عم بدفعوا الثمن كل يوم. نحن قاعدين هون ولا عبالنا، كل مين عم بضرب على كل درس لون، ما وين مشي؟ ما وين مشي؟ المعتقلين يا شباب، ملف المعتقلين. دولة الكويت مشكورة رفضت الحوار مع النظام المجرم وطالبت بالمعتقلين، وبرد عليهم النظام المجرم بيقول لهم لا تناقشونا بالمعتقلين. ليش هن عبيد عندك؟ يعني انت مشتريهم مثلا؟ هذا مواطن سوري صرمايته اشرف من اهلك ومن جبلك ومن علويتك. ايه ايه، صرمايته اشرف منك. انا ما بحكي بطائفية، انا بتعرفوا عم عم بحكي. ايوه مشان ما حدا يساوي لي قصص. هذا المعتقل صرمايته اشرف من جبلك ومن جماعتك. بتعرف الشي ولا ما بتعرفه؟ يلعن شرفكم اذا وجد، يلعن شرفكم اذا وجد. روح طير اخلع، وعاشت سوريا حرة أبية. سلام.